السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنوا تكونوا بألف خير إن شاء الله. كما كنوعدوكم ديما بالجديد بالنسبة للشقق اللي كيتواجدوا في سيدي رحال الشاطئ. هاد الشقة مشاهدينا الكرام عندنا فيها 60 متر، مازال disponible في ال premier étage وال deuxième étage. اللمسات الاخيرة في la finition ان شاء الله، مازال غير la plaque ديال 4 والفرانه يكون هنا و la hotte ها هي راكبه. يعني شقق اللي جات ممتازة مشاهدينا الكرام، حاولنا باش نشاركوها معكم. يلاه وجدات هاد الشقق، عندنا فيها كاينه ديال 75 متر و 73 متر، وعندنا هذه ديال 60 متر، مازال disponible في ال premier étage وال deuxième étage. على بركة الله كنلقاو ال séjour كتكون من صالون وجوج بيوت وكوزينه وحمام اللي هو هذا ب design اللي عصري وممتاز، la finition جد رائعة مشاهدينا الكرام. بالنسبة للزليج وال sanitaire، وكذلك هنا عطاك الكبس simple، صباغه الحيط صباغه الخيال. بالنسبة للريدوات électriques. صالون فيه 4 مترو على 3 مترو. عندك ال séjour كنلقاو la cuisine كيف شفنا في الاول بالباركو ديالها. يعني شقق اللي جات ممتازة مشاهدينا الكرام في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ. عندك باركو هنا اللي جا رائع وممتاز مشاهدينا الكرام. l'entrée هو هذا، عندك البيبان عود. كنلقاو الغرفة الاولى بالبلاكار ديالها. الغرفة الثانية هي هذه. هاد الشقة مشاهدينا الكرام ما عندناش فيها la cour، يعني الشراجم ديال الشقة كاملين كيشوفوا في الفرصاده، يعني في الواجهة ديال ال meuble. الثمن ديالها جد مناسب مشاهدينا الكرام، 43 مليون، وكاين التفاوض يعني قابله للنقاش. في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ، يعني جات على الطريق الرئيسية اللي كتربط بين الدار البيضاء والجديده مشاهدينا الكرام. يعني اللي بغاها يتواصل معنا، راه عندنا في هاد 60 مترو غير جوج شقات، وحده في ال premier ووحده في ال deuxième. يعني بالنسبة للثمن قابل للنقاش، 43 مليون، métrage 60 مترو، كتكون من صالون، جوج ديال البيوت، كوزينه وحمام. اللي بغى يتواصل معنا على بركة الله.